تعاني من السعال؟ جرب هذه الأطعمة الطبيعية التي تساعد في تهدئة السعال وتخفيفه. أولاً، العسل معروف بخصائصه المهدئة للحلق ويعمل كمضاد طبيعي للبكتيريا. تناول ملعقة صغيرة منه يومياً ويفضل قبل النوم. ثانياً، الليمون. الليمون يحتوي على فيتامين سي الذي يقوي المناعة ويساعد على تهدئة الحلق. جرب شرب عصير الليمون الدافئ بالعسل. ثالثاً، الزنجبيل مضاد للالتهابات ويساعد في تخفيف السعال الناتج عن التهابات الجهاز التنفسي. أضفه إلى الشاي أو مشروب ساخن. رابعاً، الكركم يحتوي على مضادات الأكسدة ويعمل كمضاد للبكتيريا، مما يساعد في تقوية المناعة. أضف ملعقة صغيرة من الكركم إلى حليب دافئ. وآخراً، التفاح على الألياف وفيتامين سي ويساعد في تخفيف التهابات الحلق. استمتع به كوجبة خفيفة. لا تنسى، جرب هذه الأطعمة الطبيعية وشاركنا تجربتك في التعليقات.